تخيل انك تسافر انت وعيلتك الى الساحل الشمالي عشان تستمتعوا بالبحر، لكن يطلع عليك مسلحين، واللي ينقذك من المسلحين دول روح او شبح او جن. وده اللي هتعرفوه في القصة بتاعت النهاردة. يا رب تعجبكم. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. اليوم معانا قصة جديدة من قصصنا المعتادة. القصة حقيقية عن الجن والأشباح والأماكن المسكونة، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق وغريب ورائع جدا، حيث نقدم لكم هذه القصة الحقيقية. فلذلك ننبه دائما، إذا كنت بتخاف أو أقل من 18 سنة ما تكملش الفيديو. نبدأ القصة الآن. قصتنا بعنوان الشبح المسافر. بيحكي صاحب القصة وبيقول: كنا مسافرين على الدولي الساحلي يوم خميس بالليل، أنا ومراتي وابني اللي لسه ما كملش سنة. الطريق كان هادي وضلمة ومشغلين فيروز بصوت واطي، والولد كان نايم في سابع نوم على رجل مامته. وكانت ليلة سفر عادية جدا زي كل خميس من آخر الشهر. كنا بنسافر في نفس الطريق عشان أزور أهلي، لغاية ما لقيت واحد واقف عند مفارق بلطيم على الطريق وبيشاور. ما كانش واقف في جنب الطريق، كان تقريبا واقف على بعد خطوة أو خطوتين في وسط الطريق. زمان قبل ما اتجوز ما كنتش لسه استقريت في رشيد، وكنت بمشي على نفس الطريق ده 4 ليالي في الأسبوع وأنا راجع من شغلي في رشيد لبيت أهلي في دمياط الجديدة. ودايما كان بيبقى في 1 ولا 2 عند المفارق دي، وكنت متعود إني بقف وأنا قافل إزازي وأشوف شكلهم، وإذا اطمنت كنت باخدهم في طريق. كان منهم اللي بيبقى رايح جمصة أو رايح دمياط. لكن من بعد ما اتجوزت واستقريت في رشيد بقيت كل شهر بنزل أنا ومراتي مرة واحدة في آخر خميس في الشهر بالليل، وأقضي مع أهلي خميس وجمعة وسبت، وأرجع لحد الصبح أو السبت بالليل. من بعد ما اتجوزت ما بقيتش أقف نهائي، خاصة مع أحداث الثورة والقلق اللي حصل بعدها. لكن في الليلة دي معرفش ليه بعد ما عديت الراجل ده بيجي 50 متر وقفت. حاجة جوايا حسستني إني لازم أقف له، لكن كانت مراتي خايفة وبتبصلي وبتقول: انت وقفت ليه يا احمد؟ اوعى تقول انك عايز تركبه معانا. حاولت افهمها انه تقريبا راجل كبير والدنيا برد، ومعروف ان مفيش مواصلات في الليل من بلطيم اتجاه جمصة ودمياط، وان احنا هنشوفه قبل ما نركبه معانا وهيبان من شكله. لكن هي كانت معترضة جدا، خاصة لما بدأت ارجع بالعربية وبدأت تزعق وتقول: هو انت مجنون؟ هو في حد بيقف لحد ما يعرفوش الايام دي؟ ساعتها صحي ابني وبدأ يعيط، زي ما يكون هو كمان حس بالانفعال اللي فيه والدته. لكن كنت حاسس وقتها
إني مش سامع صوتها ولا صوته، وببص في المراية أثناء رجوع العربية ولامح فيها الراجل ده بيقرب بهدوء لغاية ما وقف قصاد شباك مراتي. فتحت الإزاز فتحة صغيرة جدا وسألته رايح فين. وقتها مراتي بصت من إزازها ناحيته وفضلت معلقة عينيها عليه أثناء حواري القصير معاه، لما رد وقال رايح دمياط الجديدة يا ابني. فقلت له انت شغال فين يا حاج؟ قال لي انا شغال في مصنع هنا في بلطيم، وفي العادة كنت بروح بدري عن كده، لكن حصلت شوية ظروف في الشغل اخرتني الليلة دي، فلو رايحين لحد جمصة حتى خدوني في طريقكم ينوبكم ثواب، ومن هناك هركب اي حاجة لدمياط. وقتها مراتي بصت لي وهي مبرقة عينيها، بس ما كنتش فاهم هي بتبرئة عينيها دي موافقة ولا مش موافقة، ولا خايفة ولا ايه بالظبط. لكن فتحت اللوك بتاع العربية وقلت له اركب، لكن لاحظت انه بيلعب في أكرة الباب الوراني ومش عارف يفتحها، فمديت ايدي وفتحت له من جوه. ركب في الكرسي اللي ورا وهو بيقول ألف شكر يا ابني. ساعتها طلعت بالعربية وهي مخيم عليها السكون التام. مراتي كانت باصة قدامها من غير ولا كلمة، وهو كمان كان هادي جدا وما بينطقش، لغاية ما وصلنا للكوبري العلوي اللي قصاد محطة الكهرباء اللي قبل مدخل دمياط الجديدة بكام كيلو. كالعادة سبت الدولي الساحلي ودخلت من جنب الكوبري عشان أدور وأدخل من تحته وآخد طريقي المعتاد. كان قلبي مقبوض وأنا داخل الحتة دي لأنها دايما ما فيهاش حركة ولا نور. بصفة عامة كان قلبي بيتقبض وأنا داخل المنطقة دي دايما، لكن المرة دي كان قلبي مقبوض أكتر من أي وقت قبل كده. وما تأخرتش كتير في اكتشاف سر القبضة الزيادة دي، لأن مجرد ما دخلت المنطقة دي وخلاص داخل تحت الكوبري على نور العمود الأصفر الضعيف اللي كان هناك بعد الكوبري ومتسرب نوره قدامنا، لقيت جذع شجرة مرمي على الأرض واتنين مسلحين واقفين وراه بكام متر وبيشاوروا إني أقف. ما كانش في منفذ أهرب منه، ففرملت وبدأت أرجع بالعربية لورا بسرعة كبيرة. بدأت مراتي تصرخ في حين كانت كل حتة في جسمي بتتنفض، لغاية ما لقيت مسلح تالت ملثم وواقف جنب شباكي وموجه سلاحه ناحيتي. فوقفت ورفعت ايديا لفوق، خبط بسلاحه على ازازي وقال افتح وانزل، احنا هناخد الفلوس والتليفونات ومش هنأذيكم. وقتها جت عيني بتلقائية على مراية صالون العربية، شفت فيها وش الراجل اللي ركبته معايا في الطريق، فلقيته بيبتسم ابتسامة مخيفة. ما كنتش عارف ايه معنى الابتسامة دي غير انه معاهم. فتحت اللوك في الوقت اللي كان فيه اتنين من المسلحين عند بابي وواحد عند باب مراتي بينزلونا. مجرد ما نزلت فتشوني واخدوا كل حاجة من جيوبي ورموني على جنب الطريق قصاد بابي، وواحد فيهم وقف مثبتني بسلاحه. كنت بدأت أتيقن إنهم هياخدوا العربية ويرمونا هنا، مش مجرد إنهم هياخدوا الفلوس والتليفونات. لكن اللي استغربت له إنهم عملوا نفس الشيء مع الراجل الغريب، نزلوه برضه وفتشوه ورموه جنبي. ويمكن ده حسسني بشيء من الأمان، لأنه هيبقى معانا أنا ومراتي وابني في الحتة المقطوعة دي. لكن الغريب جدا إن كانت لسه الابتسامة المريبة ما فرقتش وشه. وقتها كان تالتهم ماشي ورا مراتي وهي شايلة ابني، بيلفوا حوالين العربية وجايين ناحيتنا. كان واحد مثبتنا أنا والراجل الغريب، والتاني جايب مراتي ناحيتنا، والتالت واقف عند باب السواق وشكله ريسه. لما قربت مراتي قام ريسهم ده قال للي جايبها خد منها الواد واديه لابوه وهاتها هي معانا. وقتها ما حسيتش بالدنيا حواليا وقمت منفوض من مكاني وانا بصرخ، لكن في لحظتها حسيت بكعب السلاح الآلي نزل على راسي من ورا، ووقعت على الأرض وانا حاسس بدم السخن نازل على وشي. ما كنتش فقدت الوعي، لكن كنت شبه مشلول الحركة والحياة قدامي ماشية بالبطيء. ابني حطوه جنبي وهو بيصرخ، مراتي بتترجاهم بصوت مخلوط
فيه الصريخ مع البكا مع التضرع، وقت ما كان اللي جايبها بيجرجرها عشان يرميها في الكرسي اللي ورا. أما اللي ضربني فكان لسه مثبت الراجل الغريب اللي ابتسامته كانت فرقت وشه وحل محلها غضب غير ملامحه. الغريب إني كنت معلق عيني على الراجل الغريب وكأني بترجاه وكأني شايف فيه أملي الأخير. ولما عينيه جت في عينيا حسيت إنه استقبل مني رجائي بلغة العيون، وفجأة ملامحه بدأت تتغير، وبدأت تتغير بجد لدرجة إن وشه بقى أسود سواد مخيف، وعينيه بقت بتلمع بنور أبيض. وقتها الملثم اللي مثبته كان بيبص ناحية العربية، فلما رجع بعينيه على وش الراجل الغريب لقى أسود، فصرخ واتنفض وجري ناحية العربية، لكن دماغه اتخبطت في إزاز الباب اللي ورا خبطة غير طبيعية، كأن حد مسك راسه ورزعها في الإزاز اللي اتكسر 100 حتة. ولما راسه نزلت على الأسفلت نزلت برزعة تانية، مش مجرد سقوط، لدرجة إنه ما قامش تاني من على الأرض. وقتها رجعت بعيني للمكان اللي كان قاعد فيه الراجل الغريب، فما لقيتوش في مكانه، كأن اختفى. في الوقت ده كان اللي بيجرجر مراتي عشان يدخلها الباب اللي ورا في العربية كان في الناحية التانية من العربية، ولسه كان رايح يركب في الكرسي اللي قدام مكان ما كانت راكبة مراتي جنبي. وكان رئيسهم قعد في كرسي السواق مكاني، وهو مذعور من اللي حصل لتالتهم فجأة ومن اختفاء الراجل الغريب اللي كان معانا بعد ما وشه اسود وعينيه نورت. وأثناء ما كان رئيسهم بيقعد بذعر وارتباك وبيحط سلاحه الآلي بين رجليه، خرجت منه دفعة رصاصات دو صوتها في المكان، اخترقت دقنه وطلعت من جبهته ومن مقدمة رأسه، لدرجة ان وشه اتحول لكتلة لحم ممزوجة بشلال دم وقت ما هبط راسه على دركسيون العربية وهو جثة. ساعتها انقطع صوت الرصاص واشتغل صوت الكلاكس. وقتها تالتهم ساب العربية وطلع يجري، نط من فوق الجذع اللي كانوا قاطعين بيه الطريق، كمل جري بسرعة وهو مرعوب لغاية ما وصل للطريق اللي بيطلع للدولي من الناحية التانية من الكوبري. وقبل ما يكمل تعديل الطريق نزلت لوحة إعلانية من فوق الكوبري فجأة على راسه فهشمتها، ومجرد ما وقع على الأرض فرمته تريلا معدية. وقتها مراتي نزلت من العربية وأخدت ابني حطته في العربية وبدأت تحاول تفوق فيا، لكن أنا مجرد ما اطمنت عليهم الدنيا اسودت في عينيا ورحت في غيبوبة. صحيت تاني يوم في المستشفى، مراتي ما شافتش الراجل الغريب ده تاني من بعد ما التلاتة ملثمين اتقتلوا ولغاية ما الشرطة وصلت. ساعتها الشرطة قالت ان الملثمين التلاتة دول طلعوا مسجلين خطر تخصص قطع طرق. اما الراجل الغريب اللي اختفى فبعد ما حكيت حكايتي لأكتر من حد بعض الاشخاص قالوا لي انهم بيسمعوا عن روح بتظهر في المنطقة دي من الطريق، والروح دي سماها الناس شبح المسافر. وممكن شبح المسافر ده يأذيك وممكن ينفعك وممكن ولا يأذيك ولا ينفعك. ولحد الآن محدش قدر يعرف أي تفسير للقصة دي، وما هو الشبح المسافر ده، هل هو جن أم هو روح أم هو إيه الكيان بتاعه بالظبط. وهنا بتنتهي قصتنا، يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تدعموني دايما بالاشتراك في قناة اليوتيوب وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا، وشجعونا بكومنت ولايك وشير علشان انزل قصص اكتر واكتر، واعملوا متابعة لصفحة الفيس علشان يوصل لكم كل جديد بننزله على الفيس برضو. ولو حابب تتواصل معانا او ترسل لنا قصتك او تجربتك الغريبة هتلاقي حساب الفيس والانستا والتويتر والتيك توك في صندوق الوصف. وشكرا ليكم.